لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا. ما شاء الله. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ما شاء الله. وأنزل من السماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. ما شاء الله. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. ما شاء الله. وسخر لكم الشمس والقمر
سخر لكم الليل والنهار ما شاء الله. وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ما شاء الله. الله بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل ما شاء الله. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ما شاء الله. إن الإنسان لظلوم كفار. ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ما شاء الله بارك الله في صوتك. ما شاء الله بارك الله في عمري. اللهم زد فزد. ما شاء الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. ما شاء الله. فمن تبعني فإنه مني ما شاء الله. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ما شاء الله. فإنك غفور رحيم. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. ما شاء الله. أحسنت أحسنت. الله ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت أحسنت.
جميل. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي. ما شاء الله. أحسنت أحسنت. جميل جميل. بارك الله في صوتك. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ما شاء الله. الله الله. بارك الله بارك الله. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. ربنا ربنا ليقيموا الصلاة. ربنا ليقيموا ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. بارك. بارك الله فيكم. ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. ما شاء الله. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم ما شاء الله. بارك الله. ما شاء ما الله. شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ما شاء الله. ربنا وتقبل دعاء ما شاء الله. ربنا اغفر لي ما شاء الله. ربنا اغفر لي ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم इस तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आइंदा हमारी वीडियोज़ अब तक पहुंचती रहे।